FM، الكلمة ليك. هو جائزة النوبل البارح سلمناها النظام بن علي في النهاية. اللي تسلم لجائزة النوبل البارح هو نظام بن علي. يعني خرجنا الهادي جيلاني وجراد وقلنا له تفضل خذ جائزة النوبل. ماهوش الشعب التونسي ما بعد 14 جانفي. Cap FM، الكلمة ليك.